سلام البنات، مرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى نلقاكم هذا الفيديو بخير على خير. اليوم الفيديو غادي يكون على واحد الزيت اللي هو غزال وزوين البنات، وقليل الناس اللي كيهضروا عليه. عنده بزاف ديال الفوائد خصوصا على الشعر، اللي هو زيت النعناع. هاهما شوفوا كي كيجي خضر. زيت النعناع وريحته زوينه البنات ومنعشه. هذه مده باش كنستعملو لشعري، وحسيت البنات ان كاين واحد الفرق باين خصوصا في اللمعه ديال الشعر وفي النعومه ديالو. لان البعض الناس كيعرفوا زيت النعناع كيزيدوه غير في العنايه بالنسبه كيديروه بحال الزيوت ديال الماساج، لانه هو سخون كيدفي المفاصل البنات وزوين كيحيد البروده شويه، كتحسوا به كيدفي بحكم كتحسوا بديك السخونيه شويه. فقليل اللي كيستعملوا للشعر، الوغ هو مفيد بزاف للشعر البنات، خصوصا راه كيعاون باش ان الشعر ينبت. حيت البنات زيت النعناع فيه بزاف ديال المعادن ديال الفيتامينات، وفيه واحد الماده ديال المينتول اللي هي كتستعمل بزاف في لي شامبوان وهذاك الشيء، فهي راه مفيده بزاف للشعر. اللي عندهم مشاكل ديال تساقط الشعر، كيطيح لهم شعرهم بزاف سورتو في هاد لي بيريود، تخلط الزيت ديال النعناع قياس معلقه مع زيت واحده اخرى، مثلا زيت اللوز اللي مزيانه للشعر، زيت الخروع. ما ديروهاش نيشان على شعركم حيت هي شويه قويه فتقدر تحسس البشره ديال شعركم. خلطوها مع شي زيت اخرى اولا زيت العود، زيت الزيتون، وديروها وخليوها واحد نص ساعه حتى ساعه، ومن بعد شلوا شعركم. فهمتوا؟ حيت ديك الماده ديال المينتول اللي فيه راه كتحفز النمو ديال الشعر، وكتعاون الاكسجين يتدفق الجلده ديال الراس البنات. غادي نشارك معكم البنات واحد لاستيس زوينه كنديرها. شفتوا فاش كنكون خارجه من الدوش صافي، غسلت شعري، درت ديميلور، ساليت كلشي، كنشد شعري وهو فازك، كندير واحد جوج نقيطات ديال الزيت وكندهن به شعري من التحت وحتى من سميتو. ما كنوصلش للفروه ديال الراس، لانه قالوا لك كيخلي فاش كديري زيت النعناع الشعر هو فازك، كيحافظ على داك الماء في الشعر، يعني شعرك كيبقى رطب. داكشي علاش هو معروف عليه، واللي جربتوه ودهنتو به شعركم غادي تحسوا ان الزغبه ولات مطلوقه حرير كما كنقولوا حنايا. عرفتوا الزغبه غتبقى تمشي معكم رطبه كتحسوا بها. السوس اللي قلت لكم دابا البنات مزيانه بحال البنات اللي كيبقى يتشكك لهم الشعر دغيا، الزغبه كتكون عندهم رقيقه ودغيا كتطلع. بحالي انا البنات، راه فاش كنكون فشي بلاصه فيها الرطوبه راه دغيا كتشنتف ليا هكا الشعر ديالي من الفوق. هاد لاستيس زوينه كتمنع داك التشكيكه ديال الشعر هكا. سينو البنات تقدروا تدخلوا في وصفات بحال مثلا ديروا الصفر ديال البيض مع زيت الزيتون، زيت الخروع، زيدوا عليه زيت النعناع. فهمتوا؟ بحال هاد الوصفات اللي كتلقاو راه موجودين، تقدروا تحيدوا ما تزيدوا على دوك المكونات ديال الزيوت، تزيدوا معاه زيت النعناع حيت البنات راه مفيد. شعرهم دهني وكتشدهم الحكه في الجلده ديال راسهم، وانا هادشي كان كيوقع ليا. فلقيت واحد لاستيس في الانترنت، كتشدوا زيت النعناع كتزيدوا عليه قطيره ديال زيت شجره الشاي اللي كنديروا على الحبات، وهذا كتخلطوه وكديروه لهذيك البلاصه اللي كتحككم، اللي هي كتجيكم فيها الحكه ولا الناس اللي عندهم القشره. فهمتوا؟ حيت غالبا كتكون الحكه مربوطه بالقشره، ولا ما كانت. المهم انا حيت عندي القشره في هذيك لازون اللي كتشدني فيها الحكه، ما عرفتش بالنسبه للناس اخرين الله اعلم. المهم هذه مزيانه لهم بجوج، يعني كتهني من القشره وفي نفس الوقت كتهني من الحكه، لانه كينقي لك الجلده ديال الراس. النعناع البنات راه عنده فوائد كثيره على البشره، على الشعر، على كما قلت لكم كيدهنوا به المفاصل. كل واحد خصكم غير تلقاو الوصفات المناسبه لكم. واهم حاجه كيخلي ريحه الشعر زوينه ومنعشه. علاش؟ حيت فيه ريحه النعناع. خلاص راه كيكون حتى في دونتيفريس شتي ديك الانتعاشه وداكشي، راه المينطول هذاك اللي كيكون تما. فوالا البنات، كان هذا هو الفيديو خفيف ظريف، كنتمنى يكون عجبكم، ونشوفكم ان شاء الله في فيديو واحد اخر.